سلام البنات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو اليوم، ان شاء الله جيت ن partager معكم هاد les produits هادو اللي خديت واستعملتهم وساليتهم البنات، لان هذا الفيديو déjà مصوراه شحال هادي وقلت ما نشاركوش معكم حتى نستعمل المنتوجات باش نعطيكم عليهم نصائح واش تاخذوهم ولا ما تاخذوهمش، باش تكون واحد المصداقية في الفيديوهات ديالي، ماشي نكذب عليكم نصورهم لكم ونقول لكم استعملتهم وصافي. لا، خاصني نقول لكم واش زوين ولا ما زوينش. غادي نبداو باول produit اللي هو هذا l'écran soleil من Avon. صراحة الله انا ما عجبنيش وما جاش مع الوجه ديالي. La teinte ديالو بيضة وما كتدخلش في ساع في البشره. كنت كنستعملو غير في الدار، ملي كنبغي هكا ندخل الكوزينه، يعني غير استعملته صافي باش ما يضيعش وصافي. تاني حاجة اللي هو هذا الكريم هذا، تا هو من Avon، خطير البنات. هذا خذوه بعين ويناتكم مغمضين، في واحد l'hydratation زوينه. كيف ما كتشوفوا عائلي وفيه كمية كبيرة 700 ml، فيه ريحه الرمان وفيه بزاف ديال les goûts. كاين ديال ال banane، كاين ديال اللوز، كاين العادي، كاين فيه بزاف بزاف، ولكن هذا اللي زوين فيهم ديال الرمان هو اللي خطير. يعني كدهني به الجسم ديالك، الوجه، رجليك، يديك، راه زوين البنات وكيدي مده طويله. غادي نشارك معكم هاد bain douche هذا من Cottages ديال الكراميل، هذا تا هو واعر البنات وريحته كتحمق وكتبقى في الجسم. الثمن ديالو داير غير 35 درهم ولا متوفر في كاع في les grandes surfaces غادي تلقاوه، ولا كياخذوه الناس بواحد الكمية كبيره، خصوصا ال gommage ديالو. حتى ال gommage ديالو راه خطير، كاين ال gommage وكاين gel douche. زوينين صراحة الله، استعملوهم خصوصا ديال الكراميل وديال ال vanille. تاني bain douche اللي هو هذا من Ushuaïa. هاد la marque هادي انا كنعشقها وما كتخطانيش سنين. هذا ديال الكرموس زوين بزاف البنات، ريحته فنه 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 في الدوش اولا الحمام. حتى هو فيه بزاف ديال النكهات. كناخذ انا بزاف هذا ديال الكرموس وكناخذ ديال ال vanille. حتى هو الثمن ديالو ما بين 35 حتى 40 درهم. غادي نبقاو في نفس la marque. هذه déodorant ديالهم حتى هي ديال ال vanille، خطيرة وكتبقى في الجسم وريحه ال vanille كتحمق فيها. كنصحكم تاخذوا هذه ديال ال vanille الصفراء ولا ديال الرمان، هادو بجوج بيهم زوينين صراحة الله وكيعجبوني وديما كناخذهم لان ريحتهم زوينة وكتحمق، خصوصا شوية في المرتبة الاولى. وعاد كناخذ Dove ديال الرمان وكاينه Nivea وكاينه Nakhta، هادو كلهم زوينين. هادي les déodorants كنصحكم بهم البنات. دابا غنشارك معكم هاد déodorant هادي الخاصة بالرجال، هاد la marque هادي اللي سميتها Old Spice. كيف ما كتشوفوا بالاحمر كاينه déodorant كاينه stick. ريحتها زوينة ديال الرجال البنات وفنه فنه. غادي تلقاوها عند les parfumeries، راه الثمن ديالها هي جد مناسب، ما بقيتش عاقلة على الثمن ديالها بالضبط ولكن راه في المتناول، ولكن راه زوينة البنات. راه خويا جربها وعاود جربها، ولكن راه فنه، الريحة ديالها كتبقى مده طويلة. ودابا البنات غادي نشارك معكم شي حويجات اللي خديتهم من parapharmacie باش تاخذوا فكرة عليهم، لانني كيف ما قلت لكم déjà جربتهم وساليتهم وغادي نعاود ناخذ منهم ان شاء الله. اللي هو هاد gel nettoyant هذا، كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو، Neoderm، مكتوب بالازرق، صراحة الله زوين. فيه 500 ml، كبيرة البنات. يمكن لك تغسلي به الوجه ديالك، الجسم، الشعر، وكيليق للكبار والوليدات الصغار. صراحة الله زوين البنات، عجبني وغنعاود ناخذو لانه كيف ما قلت لكم خطير. وجربوها البنات وغادي تحكموا عليه بنفوسكم، لانه صالح لجميع انواع البشرة، لا الجافه ولا الحساسة ولا العادية، وكيف ما قلت لكم الكبار والصغار. غادي نبقاو في نفس la gamme او نفس la marque. خديت هاد الكريم هذا حتى هو من parapharmacie، كيف ما كتشوفوا خطير هاد الكريم هذا البنات، خصوصا الناس اللي عندهم البشرة جافة، ماشي غير جافة، شي حاجة اكثر من جافة، يعني الجافه اللي ما كيلقاوش ليها الحل. هاد الكريم هذا هو اللي غادي ينفعك. ها انتم كيف ما كتشوفوا راه خاص بالوليدات الصغار بالكبار. والميزة اللي فيه انه ما فيهش الريحة و sans parabène. زوينة البنات هاد الكريم، راه ملي كديريه فحال درتي شي كريم. بحال كترطبي البشرة ديالك، كتحسي بالبشره ديالك رطبه بحال الوليدات الصغار. صراحة الله زوين هاد الكريم وغادي نعاود ناخذو. دابا غنشارك معكم بنفس السمية ونفس la marque ثاني. خديت هاد l'écran soleil، صراحة الله هادي زوينة على ديال Avon الاولى، واخا حتى هي la teinte ديالها بيضاء، ولكن ملي كديريها على البشرة ديالك كتحسي بالبشره ديالك في ساعة كتمتصها. صراحة الله زوينة، وكيف ما كتشوفوا فيها 50 ديال عامل الحماية. هادي كنديرها بنهار وكنخرج بها، زوينة وغادي نعاود ناخذها. دابا غنشارك معكم واحد ال fond de teint اللي دار ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي هي هادي مسمينها fond de teint ديال chinois. هادي كومونداتها اختي من واحد le site. المهم خديناها باش نجربوها، لانها كيقولوا بانها كتغطي العيوب يعني واخا كيهبطوا هكا العرق ولا الدموع او الماء، يعني ما كتمحى ما حتى حاجة. قلنا علاش من لا ما نجربوهاش، ولكن بصراحة منين جربناها ما عجبتناش. هي كتغطي، ولكن ديك التغطية اللي كتبقى بيضة في البشرة ما كتعطيكش داك اللون ديال البشرة ديالك. المهم الشكل ديالها هو هذا. كاين الناس اللي جات مع وجههم، وكاين الناس اللي خدوها وعاودوا خداوها. بالنسبة لي انا ما غنعاودش ناخذها. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا، فيها ديك ال beauty blender ديالها معاها، دايرين ليها هذاك الغطا ديالها باش كتسد وكل شيء. دابا غادي نحاول نفتحها معكم باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. هذه بالنسبة لي انا تقدري ديريها هي الاولى، عاد ديري شي fond de teint ولا écran اللي تكون مواتيه الوجه ديالك، لانها صراحة الله كتبقى بيضة بزاف، كتنفع الناس اللي كتكون البشرة ديالهم بيضة بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللون ديالها كريمي. المهم انا ما عجبتنيش، ولكن هي كيف ما داكشي اللي كيهضروا عليه، يعني ديك الضجة اللي عاطينها اكثر من يعني المفعول ديالها. هادشي اللي لاحظت انايا بصراحة البنات. انا مرة اخرى ما غنعاودش ناخذها، لانها صراحة الله ما عجبتنيش، والثمن ديالها طالع، يعني راه فايته 150 درهم. عاد la livraison كتخلصيها ليه ملي كيجيبها لك حتى للدار. كاينين الناس اللي عجباتهم وجات مع البشرة ديالهم، كل واحد الله يسهل عليه. المهم هذا هو الشكل ديالها، غير بغيت نشاركها معكم باش حتى نتوما تستافدوا وتشوفوا يعني تاخذوا عليها فكرة. غادي تشوفوا معايا في النهاية ديال الفيديو منين غادي نابليكيها على يديا. هي كتغطي كيف ما قلت لكم واحد التغطية اللي قليله، وكل واحد الذوق ديالو والناس اذواق. هادشي اللي كاين. وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى من الله هاد les produits يكونوا عجبوكم وتكونوا استفدتوا معايا منهم واخا غير شوية. شكرا لكم على المشاهدة، ونتمنى من الله نتلاقاو في فيديوهات جاية على قناتي وقناتكم سوما غوستو. ما تنساونيش من les likes ومن الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد الا جات على خاطركم. شكرا لكم بزاف ومع السلامة.